السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم دامبي، واليوم عندنا فيديو جديد ومقطع جديد و look جديد مثل ما تشوفون. شو رايكم بال look؟ هذا على مود ال happy Christmas، merry Christmas، مدري شو يسموها. ولا تسالوني ليش لازم هاي، تمام؟ فهاي حتى احتفل بيها. احتفل بيها شنو؟ لانه وصلنا 40 مشترك. كلش فرحان، واصدقائي فرحانين، وابوي فرحان، وامي فرحانه، واخواني كلها فرحانه، ولد عمي كلها شيء. فانا قررت كل 40 مشترك احتفل احتفالي، ومثل ما تشوفون خلينا نحتفل. لا والله، شلوتي وتباوع صبوع ومتنك، شنو بطولاتك؟ موقع طيارة. شباب، نأجل الاحتفالية غير وقت، اثنين طلعت ضاربة مثل الفيديوهات اللي راح نشوفها هسه حاليا. خلوكم ويانا بهذا الفيديو وان شاء الله يعجبكم. بس قبل ما نبدا المقطع شباب، ما اوصيكم باللايكات. منو انت الخاطر النجف؟ منو انت؟ والتعليقات. ليش ما تعلقون؟ ليش ما تعلقون؟ يلا علق، انزل انزل علق، يلا. ال final. Mira, bobo, ¿qué mira, bobo? يلا علق اتهم، يلا. كافي ابداعك الله الخاطر. يلا يلا، الكل يتعلق قبل ننزل المقطع. يلا خليكم بالمقطع ويلا نبدي. تفضل تفضل، يعني تفضل. تفضل الان، يعني تفضل. هذا اول فيديو وهيك، هذا اول فيديو وبدايته هيك. هسه عمي لا تحترمينا احنا، لا تحترمينا احنا، اي واحد يشوف لا تحترمينا، طز بينا. بس مو هنا المشكلة، المشكلة احترم هاي اللي وراك. شنو هالحركات؟ وين اهلك؟ وين ابوك؟ وين امك؟ وين عمتك؟ وين خالتك؟ وين بيتكم؟ شنو الوجبه؟ شنو اليوم؟ ايش تسوين؟ ايش تسوين بروحك؟ ايش تسوين؟ ايش تسوين؟ قول لي ايش تسوين؟ هاي ما ادري، هيكل عظمي، هيكل عظمي مثل ما تشوفون ناشره اغنية او ترند مال اللوس اللوس اللوس. انت لو عندك فلوس ما صرت هيك هيكل عظمي. بعدين ايش قد شباب؟ ايش قد عمرك؟ ايش قد عمرك؟ 12، 13، 10 سنوات. شنو الحركات؟ شنو الاغاني؟ وين القراءة؟ روحي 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 اقرا العلوم، اقرا الرياضيات. ليش يا ربي؟ اضاف لكم درس اخلاقيات. ولا اليوم ظلمه، اليوم كل ساعة تطفى والله من وراء الفيديوهات. التاسع كانت روتيني قبل لا اروح للمدرسة، شاده شو اسمه على خصرها حزام، ما ادري شو يسمونه هذا، انتم تعرفون يعني اكيد. هذا ايش فيه؟ ولابسه صدريه من المدرسة وقاعد تهز هز ام اللول، ما هازه هيك ام اللول. قد شايف لها فيديوهات ما الحكي خالي. وعارتها طبعا، بس بعمرها ما هزت مثل هزت. او هاي الفيديو الثامن. على راسي على راسي. صدقات؟ شنو ذا رايح؟ شنو الحركات؟ سماعة ولا شباب، ما جاي استوعب جاسم. يا حب يا حنين. لا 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 لا. حتى الدنيا ظلمت من وراك. هلا هذا الفيديو السابع، ناشرة فيديو سودة على الحسادة. على شنو يحسدون بيك؟ شنو اللي البيت مميز حتى يحسدوك؟ شو انت لابسة زنجيل ابو الالف وربع؟ هاي قنبلة وعلي. شو يحسدون منك؟ ما ادري. هلا دق على راسك حيل ياباني. هلا يعني بشرفكم هسه هاي والله مسوي اغنية وضايجة وترند، بس لين حطوها بشعوة مال كسالة. انا كنت امتحن يم سلة الزبل، قاعدنا ماكو مكان، فقعدوني يم سلة الزبل انا وثلاث ولد، وانت ضايجة يعني خلات شعوة مال كسالة؟ شلون تلحقين انت صارين ترندات هاي؟ عرفتين؟ شنو انتم؟ وين بابا؟ وين ماما؟ وين عمو؟ وين خالو؟ وين المدرسة؟ والله عمي انتم حبيبي والله. وهاي منزله تراني بنت المديرة، بنت المعلمة، احتراميني. هسه كتبيها عدل، احتراميني شنو؟ احترامي اسمها احترميني، احترموني، احتراميني. انا اول مرة اسمع بيها هاي. وشنو يعني واذا بنت المعلمة؟ ها؟ شنو يعني مثلا فوق راسك ريشه؟ وانت شو دخلك؟ بنت المعلمة علي من صدق لو قال ابو علوش ما اقدر احكي، بس انتم كلكم تعرفون ايش قال ابو علوش. هاي البنية يمكن طلعت لي 1000 مرة، كل ما افتح التيك توك تطلع لي ترند، كل ما افتح كل اغنية هي ترند فيها، ما اعرف شنو سالفتها ويا سالفة ترند. ايش قد طلعت لي؟ كافي خطر الله رحمه الوالدين، كافي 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 كافي، كرهتيني حتى بروحي. ايش حبيتي؟ شنو وفيتي يا؟ شنو هالحركات؟ شو وقت لحقت تحبين؟ غير عمرك 10 سنوات انت، شو وقت لحقت تحبين؟ مو اني تتاكد خاف غيري خاف. تغمز، شنو هاي المراهقة هاي؟ تعدش مراهقة حبيبي والله، يعني كارثة كارثة، تصفن فواحش شنو هاي؟ سويت بيا بحر. اكو هيك. فهنا انا حبايب قلبي وش اسمه وننهي المقطع. بروح امك لا. وإذا تحبون هاي السلسلة نستمر بيها فاكتبوا لنا بالتعليقات يابا استمروا بهاي السلسلة، لأن احنا نحبها ونريدها، أو احنا نحبك ونريدها. أدري انكم انتم تحبوني وتردوني. انت جبت المعلومات دي منين؟ وحبايب قلبي تحياتي لكم، نشوفكم مقطع ثاني و peace out.